السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا النهاردة جايبة لكم طريقة عمل البرجر. هعمله النهاردة بالفول الصويا. أنا جايبة كيلو من اللحمة المفرومة، جايباها من عند الجزار. هبتدي أحطها في الكبة بتاعتي، وعندي بصل أنا طبعا بشراه، وعندي طبعا دهون. وده فول الصويا، حاطة كوباية بس طبعا نقعاها قبلها ب10 دقايق. حطيتها في مية نقعتها 10 دقايق، وبعد كده صفيتها بالمصفى زي ما انتوا شايفين كده. وصفيتها كويس لان طبعا بتشرب الميه ايه. الفول الصويا بيشرب الميه، فصفيتها كويس بالمصفى. وابتديت ان انا هضربهم ده الكلام ده كله في الكبه بتاعتي. يبقى عندنا كيلو من اللحمه المفرومه، وعندنا كوبايه من فول الصويا. ولو حابين ما تعملوهاش بفول الصويا وتتعمل لحمه صافيه عادي، برضو ممكن تتعمل بالشكل ده. المره الجايه ان شاء الله اعملها لكم بلحمه صافيه من غير فول الصويا. طبعا ده كل الكلام ده انا هضربه في الكبه بتاعتي لحد ما انعمه كويس جدا، لان طبعا لازم يتجانسوا ويندمجوا كويس جدا. فانا هبتدي ان انا اطحنهم، وده الشكل بتاعه بعد ما انا طحنت الحاجات دي كلها. طبعا انا عندي بقى عندي بيضه. طبعا هحطها على اللحمه المفرومه بتاعتي والخلطه اللي انا عملتها. وطبعا انا محضره برضو مجموعه من البهارات. البهارات عباره عن توم باودر معلقه، عندي بابريكا برضو معلقة، عندي ملح معلقة كبيرة، فلفل اسود، بيكنج باودر، بهارات لحمة، بصل باودر. يعني عندنا بصل باودر، توم باودر، بابريكا، فلفل اسود، ملح، بيكنج باودر عشان يديها النفشة الجميلة بتاعت البرجر اللي احنا بنجيبه من بره. طبعا الحاجات دي كلها انا هبتدي ان انا انزل بيها، وابتدي ان انا في برضو دقيق، معلقتين من الدقيق دول برضو هنزل بيهم على الخلطة دي كلها. ومعلقتين من الكاتشب، عشان الكاتشب هيديها طعم ومزازة حلوة قوي. هبتدي انزل بالمعلقة التانية، ومعلقتين من الدقيق عندي عشان طبعا تربط لي العجينة. ما تكتروش يا جماعة من الدقيق، وكفاية بس معلقتين من الدقيق. طبعا انا الحاجات دي كلها هعجنها كويس جدا، عجن كويس جدا لحد الدقيق طبعا ما يختفي، والكاتشب والحاجات اللي انا حطاها دي والبهارات عشان تختلط وتدينا الطعم الحلو بتاعها. وهو كفاية معلقة من الملح بس على كيلو اللحمة المفرومة، عشان طبعا ايه ما تبقاش حادقة منك او انها تبقى دلعة. هو معلقة كبيرة. بعد كده ابتدي ان انا اعجن الكلام الحلو ده كله مع بعضه. وطبعا انا هسيبها برضو بعد ما انا اعجنها، هسيبها على رف التلاجة نص ساعة ساعة، ده بعد ما خلصت. وهحط عليها برضو في خلطة البرجر او بهارات البرجر دي بتجيبيها من عند العطار. ممكن تجيبي مثلا ب5 جنيه او ب10 جنيه وخليهم عندك. مش هتحتاج الا معلقة واحدة كده تحطيها، ما تكتريش برضه لان احنا حاطين توابل كتير وبهارات كتيرة بتدي ايه طعم حلو. وده طبعا عندي المكبس، ولو ما عندكمش المكبس، لو غطا برطمان عندك ممكن تستخدميه بدل المكبس. بس انا عندي المكبس فانا بصراحة بستخدمه طبعا عشان ايه بيظبط معايا ايه البرجرايه. طبعا انا دلوقتي شغاله بالمكبس بتاعي، وطبعا حاطه كيس من تحت وايه وكيس من فوق، بحيث ان هو بيديني شكل البرجرايه. وطبعا يعني ما تحاوليش ان انت ايه تتخنيها او ترفعيها زياده عن اللزوم. تعملي تخليها بالسمك ايه سمك يكون مظبوط يعني. دلوقتي انا بعمل واحده تانية برضو بالمكبس بتاعي، وابتدي ان انا احط كيس من فوق، وابتدي ان انا اشكلها بالغطا اهو المكبس برضو عشان تدينا الشكل بتاعنا. بس انا بصراحة اللحمة المفرومة لما عملتها وعملت البرجر بتاعي انا حطيته في طبق على رف التلاجة من تحت لمدة ساعة. عايزة تحطيها نص ساعة عشان تريح العجينة معاكي وتديكي الاقراص دي، سيبيها نص ساعة ساعة على حسب، ساعتين براحتك برضو، بس على الرف التحتاني. دلوقتي انا هبتدي ان انا اجهز الزيت بتاعي، احطه في الجريل، وابتدي ان انا انزل بالبرجر ان انا اقليه. طبعا الولاد كلهم بيحبوا البرجر وبيحبوا سندوتشاته، سواء مع مكرونه سواء مع برجر سواء مع عيش كايزر، زي ما تحبوا. انا طبعا الولاد انا عملته لهم في العيش الكايزر والكاتشب بقى والمايونيز بقى والحاجات بقى الحلوه بتاعتنا دي، فانا عملته لهم في العيش.
فانا دلوقتي في مرحله القلي بتاعه البرجر. طبعا هبتدي ان انا اقلب برضو، يعني ما يحمر معايا هبتدي ان انا اقلب. وكنت فاتحه العيش الكايزر بتاعي، هنزل بالكابوتشا وهبتدي ايه البرجرايه اهي بعد ده الشكل بتاعها النهائي بعد ما خلصت. وهنزل بالرومي المدخن بتاعنا. وعندك بقى خيار، عندك بقى دلعي الساندوتش بقى، حطي خيار، حطي طماطم، حطي كاتشب، حطي مايونيز زي ما تحبي. كل الخلطات الجميله بتاعتك دي بتفرق جامد قوي في طعم الساندوتش. لو عجبكم الفيديو، يا ريت تعملي لايك واشتراك للقناة بتاعتنا.